مساء الخير عليكم ومرحبا بكم معنا في قضية جديدة. طلبتوا بزاف منا قضايا أجنبية وعليها اليوم راح نروح معكم لأمريكا. يلا نبداو اليوم قضية راح تخليكم بالعقل. شدوا بلايصكم ونبداو على بركة الله. القضية تاعنا عنها اليوم قضية غريبة عجيبة اللي فيها بزاف تفاصيل وأحداث. المكان نيويورك وبالضبط في الجهة الشمالية من جزيرة مانهاتن. التاريخ يوم 5 جوان 1998. جاء اتصال لقسم الشرطة. المتصلة كانت عاملة نسموها جيسيكا واللي كانت تخدم في دار سيدة كان عمرها 82 سنة واللي كان اسمها إيرين سيلفرمان. إيرين سيدة بزاف مرفهة وكانت عايشة في قصر في أمريكا. تخيلوا العاملة بلغت الشرطة بلي السيدة إيرين راهي مختفية وواحد ما يعرف وين راهي. الشرطة بلغوها باش تروح ليهم وتقدم ليهم أكثر تفاصيل. وكما كان الحال راحت لهم جيسيكا وسمعوها وقالت لهم باللي البارح كانت دايرة حفلة في دارها وكامل الناس اللي حبوها واللي يعرفوها جاو عندها لهذيك الحفلة وكانوا فرحانين بزاف وما كانش كاينه حتى حاجه غريبه في هذيك الحفله. وخلاصت وكل واحد راح لدارو وإيرين راحت الغرفه تاعها باش ترتاح. وغدوه من داك ناضت الصباح باش تستقهوى وكي كلات وكملت ولات تاني لشومبرتها باش دير شويه لا سياست لانه عيات بزاف في الحفله تاع الليله اللي فاتت. وقالت لهم بلي هذا هو الروتين اللي موالفه به وقالت لهم بلي هي اصلا بزاف دير الحفلات وكي تعيا موراها تريح وتجيبها غير رقاد. المهم جيسيكا ولا الخدامة اللي عايشة معاها دايما في الدار كي شافتها دخلت تروبوزي قررت انها تدي الكلب باش تمشيه او ميم طون وفي نفس الوقت تجيب حاجات كانوا خاصين للدار. جيسيكا رجعت بعد الظهر للدار وكي دخلت ما لقات إيرين لا في الصالون لا في الجاردان ودارت في بالها بلي مازالها راقده في شومبرتها ومازال ما ناضتش. وكامل الاتصالات اللي كانوا يجوا ليها كانت ترفد عليهم جيسيكا وتقول لهم بلي راهي راقده ومن بعد كي تنوض راهي تعاود لكم. في هذاك الوقت هذاك كان الفيكس ما كانش كاين البورطابل. المهم لحقت الساعه 5 تاع العشيه وإيرين مازالها راقده وما كانش الحس تاعها كامل. المدبره تاع المنزل ولا الخدامه جيسيكا تقلقت عليها ودخلت للشومبرة باش تنوضها. وهنا تقول جيسيكا كانت الصدمة تاع حياتي. إيرين ما كانش هالتما وما كانش ها كامل في الدار. وين راها المرأة؟ تبخرت ما فهمت والو. هنايا رفدت جيسيكا التليفون وعيطت لصحاباتها كاع المقربين ديالها والو واحد ما عنده خبر عليها وكامل قالوا لها بلي ما تواصلت معاهم وما حكاوش معاها اصلا وقالوا لها بلي اصلا ما قالتلناش بلي كان عندها رونديفو ولا عندها كاش شغل ولا راهي رايحه تفري كاش عفسه. وكامل استغربوا وين راحت وين ممكن تكون إيرين. وفي العادة من المستحيل أنها تخرج وحدها وما تديش معها واحد من الخدامين ديالها كمرافق ليها بحكم أنها كبيرة في السن وأصلا يعني البرستيج تاعها ما يسمح لهاش تخرج وحدها. وزيد على هذا كانت كل ما تخرج لازم تشري حوايج يعني كان لازم عليها تدي واحد باش يرفد لها من العمال ديالها. راكم تعرفوا الناس اللي لاباس بهم. المهم الشرطة كي سمعوا هذا الكلام بداو يفتشوا في الدار كامل وحقوا تاني مع الموظفين اللي خدموا معاها. هنايا كان لازم عليهم يعرفوا واش صرا في الحفلة بالك كاش واحد كان ناوي لها حاجة ولا مخطط لها كاش عفسة يعني كان لازم يدوا كامل المعلومات باش يساعدوهم ويلقاوها. هنايا الشرطة كيف فتشوا الدار ما لقاوش فيها الدراهم كاش. جيسيكا تخلعت وقالت للشرطة كيفاش ما لقيتوش الكاش؟ قالت لهم بلي انا برك شفت بعيني بلي كانت حاطة $1000 في البلاصة الفلانية لأنه جيسيكا هي المساعدة المقربة لإيرين وهذا الشيء كان من زمان فكانت تعرف كل البلايص اللي تحط فيهم الدراهم لأنه إيرين كانت مأمنة جيسيكا عليها 100% ومستحيل أنها تمد يدها على حاجة لأنه إيرين كانت دايرة فيها ثقة كبيرة. المهم الشرطة هنا كتبوا هذه الملاحظة عندهم. وزيد الغريب أكثر فأكثر المفاتح اللي دايما يكونوا معاها ما كانوش كاينين في الشومبرة. تخيلوا المفاتح هادو كانوا كامل معلقين في البورت كلي واحد فيهم تاع الدار وواحد فيهم تاع الكوفر وواحد فيهم تاع الشومبرة تاع إيرين. البوليس هنايا داروا احتمال تاع تكون بالاك راحت عند خاوتها ولا فاميلتها بصح المساعدين أكدوا بلي نصهم الكبير تاع العائلة تاعها توفاو واللي مازالوا عايشين ماشي ساكنين كامل في نيويورك فمستحيل هي تسافر عندهم بلا ما تخبر على الأقل مدبرة المنزل جيسيكا.
وقال لجيسيكا بلي عندي 7 سنين وهي جابده على الفاميليا ديالها، يعني على بالها بلي كامل ماتوا واللي بقاو ما تعرفهم ما يعرفوها، ولات تشوف انه الناس اللي خدموا عندها هما العائله تاعها وتعاملهم شغل خاوتها، وهي اصلا كانت عندها شخصيه معروفه بلي انسانه مسالمه من وقت ما تزوجت براجلها ويل سيلفيرمان سامويل، واللي عرفها كي كانت راقصه على الباليه. حبها وتزوجها وكان انسان مرتاح بزاف ماديا، كان يخدم في السوق المالي وعنده القصر هذا اللي جاي شغل بنايه كبيره فيها طوابق مفتوحه على بعضهم ومعمر بالغرف ولا بلي شامبر. هنايا كي تزوجت به عاشوا فيه، وكي لحقوا الاجل قررت باش تاجر الدار ديالها وفي نفس الوقت تعرف على ناس جدد، خير ما تبقى وحدها في هذاك القصر. ايرين هنا كان عندها شروط انه اللي تكري لهم يكونوا ناس اغنياء كما هي، وكان عندها دخلت واحد اخرين، يعني اللي يستاجر عندها ما كان له يدخل لوسط الدار باش يطلع للغرفه ديالو، كان كاين باب يخرج من الشارع مباشره، وهذا عاون بزاف الكرايين باش يدوا راحتهم في دار ايرين هنا كانت دائما تغلق الشومبره تاعها بالمفتاح كي ما تكونش في الدار، وين تروح المفتاح تاعها يروح معاها، حتى اللي كانت تبقى الغرفه محلوله ما كانش تخاف من كرايين لانه كانوا كامل ناس لاباس بهم ماديا، يعني ماشي محتاجين انهم يدخلوا يسرقوها. صح في هذه الفتره هذه اللي اختفت فيها ايرين هذوك المستاجرين كانوا مازالهم عايشين عادي، يروحوا يخدموا يفروا شغالاتهم ويرجعوا للدار. بصح كان كاين شخص واحد، هذا الشخص هذا اختفى فجأة وتقول ما كانش يكزيستي كامل، ودوك تفهموا واش راني نقصد. كان اسمه هذا الشخص هذا ماني جيران، وهو رجل اعمال ويخدم في مجال الاستثمار. تقول جيسيكا في الاقوال ديالها انه هذا الراجل هذا كي جاي يكري وكان لابس مليح وحطه وخلص كاش 6000 دولار قيس شهر. صح كانت غاليه لانه الشومبرا لوكس بزاف، 6000 دولار في هذاك الوقت كانت حاجه بزاف كبيره. المهم ايرين هنا كانت دايره في راسها انه كل شيء كان طبيعي وكي هو كي الناس المرفهين اللي كانت تكري لهم. بصح مع الوقت بدات تحس بلي هذا الشخص هذا جاي شويه بيزار في التصرفات تاعو وما ارتاحتلوش كامل، وشنو كان باين عليه بلي هو وليد العز، خصوصا انه جا من عند الصديق تاعها هو اللي عيط لها وقال لها بلي هذا السيد هذا نعرفه راه حاب يكري وتفكرتك بلي راكي حابه تكري انت تاني دارك، فنصحته باش يجي لعندك باش يشوف الغرفه واذا عجبته يكريها عليك. وكما كان الحال الكراي قال ايرين انا دوكا راني خدام نروح نستثمر في مكان معين وحبيت ندي الشومبرا لمده شهر فقط. المهم هنايا قلت لكم مع الوقت ايرين والموظفين حسوا بلي هذا الانسان هذا ماشي طبيعي. واش معناتها كي تكون هي تحكي مع الموظفين تاعها في الساحه المشتركه بين كامل الغرف كانوا يشوفوا الخيال تاعو من تحت الباب، وكان واقف هو مور الباب باش يتصنت عليها واش راهي تحكي مع الخدامين ديالها. وخطرات كي كان يحب يروح الكوزينه ويشوفها قاعده في الكولوار يقعد يطلع عليها ويشوف فيها من الفوق، يعني يكير فيها بشويه بشويه، وكانت الخزره تاعو خزره تاع خبث، وكي كانت تشوف فيه يدير روحو يشوف من جهه واحده اخرى. وجيسيكا كانت هي اللي تكونترولي كلش، وقالت بلي خطره شافتو كان يسي يفتح الباب وهذا الباب ما كانش تاعو. قالت له واش راك دير؟ قالها سمحي لي غلط حسبت لي الباب تاعي. وهنا جيسيكا دخلها توسويس من جهته وقالت بلي السور كان يحوس يدخل الشومبرا ماشي تاعو، وشكت بلي حب يسرقها واللي يتقرب من المراه اللي كانت عايشه فيها. جيسيكا هنا راحت خبرت السيدة إيرين اللي ما عجبهاش الحال كامل، وقالت لها مستحيل أني نخليه يزيد في هذا الدار، وقالت لها غير يخلص شهر نقول له تبقى على خير بالسلامة. بعد كامل هاد الأقوال والمعلومات الشرطة فتشوا الغرفة اللي كان عايش فيها معني. الغرفة كان فيها فوضى عادية تاع إنسان عازب، وكي دخلوا لداخل شافوا باللي كان كاين حبل على الكرسي. هاد الحبل هذا بلاصتو ماشي في الشومبرا وجاي حبل طويل، وزادو تاني لقاو لصقه ملصقه في بعضها ومرميه في البوبال. الشرطه هنايا حسوا بلي كاينه حاجه ماشي نورمال واللي راهي تدور تماك. والشي الاخر اللي خوف واللي لقاوه في الغرفه تاعو هو باطه فيها ريدو تاع حمام، بصح الحمام تاعو ما كانش مسحق ستاره. وهنا سؤال مطروح، علاش شراها واش راح يدير بيها؟
وهاد الستاره هذه يجوا مخدومين بالنيلون ولا بالبلاستيك يعني تاع البوليستير. وهاد الانواع هذه هي من النوعيات اللي تتحمل الماء وفي نفس الوقت تنشف بالخف. الشرطه هنا جاتهم احتماليه انه ماني جاب الستاره هذيك باش يدور فيها الجثه تاع ايرين، خصوصا اذا كانت تنزف باش هكا الدم ما يتسربش منها. وهنايا الموظفين اللي كانوا يهتموا بنظافه الغرفه انتبهوا انه كاين ذرة اللي من المفروض انه يكون محطوط على الفراش ما كانش تماك. الشرطه هنا قلبوا كامل الغرفه وبقوا ساعات بصح ما لقاو والو. الخدامين هنا مدوا مواصفات ماني للشرطه وانتشر خبر اختفاء المليونيره في كل بلاصه، حتى في الجرائد اللي نشروا تصاور تاعها وتصاور تاع هذاك الشخص ماني اللي واحد ما زاد شافو تخيلوا. وهنا كان هو المشتبه الوحيد في الاختفاء تاعها. جاتو ايامات من الاختفاء تاع ايرين حتى واحد النهار رجال الشرطه في قسم واحد اخر لقاو القبض على ام وابن داخلين في واحد القضيه. كي حكموهم شافوا هذا السيد بلي يشبه بزاف الماني المشتبه به في اختفاء ايرين، بصح اسمه كان ماشي ماني، كان اسمه كينيث تشايمز ويماه كان اسمها سانتو. هاد الزوج هادو حكموهم باللي شراو طوموبيلات بشيك مزور، يعني كانوا مطلوبين باش يحكموهم. الرسمه الجنائيه تاع ماني كانت قريبه بزاف لكينث، بصح الشرطه استبعدت الاحتمال انه يكون هو، وكما نقولوا يخلق من الشبه 40. وركزوا في الام سانتو وفي القضيه ومن وين جابوا هذاك الشكل المسروق وواش هي التفاصيل تاع هذيك الطوموبيل. هنا الشرطه حقت مع الام ورفدوا الساك تاعها باش يفتشوه ولقاو فيه $1000. تخيلوا معايا. وايرين اذا شفيتو شحال راحوا لها من الدار على حساب اقوال تاع جيسيكا، راحوا لها $100,000 كاش. ونقول ونعاود انه رانا نحكيو على هاد لاصوم في عام 1998، يعني كانوا دراهم بزاف كبار. الشرطه هنايا سقساو السيده سانتو وقالوا لها علاش راكي رفدتهم كاش في ساكك. قالت لهم بلي انا جيت لنيويورك باش نشري صوالح ونزيد ندير شوبينغ ونسحق هذوك الدراهم اللي كيد في الساك. بصح الشرطه هذاك الساك ما لقاوش فيه غير الدراهم، لقاو فيه تاني الهويه تاع ايرين المختفيه. واجهوها بها، سكتت شويه وقالت لهم بلي ايرين نعرفها عندي مده وجات عندي للدار، شربنا قهوه مع بعضانا وفتحت ساكها وجبدت الهويه باش تستعملها. ما على باليش فواش بصح متفرفيش نساتها فوق الطابله كي جات خارجه ورفدت الساك وراحت. عيطت لي موراها وقالت لي شوفي دا راهي عندك حوسيلي عليها. قلت لها ايه راهي عندي ما تقلقيش. هنايا الشرطه دخلهم توسويس من جهتها وعاودوا جبدوا الرسمه الجنائيه تاع ماني وشكوا فيها بلي هو ومزور اسمه الحقيقي عليها. دخلوه للاستجواب باش يضغطوا عليه كتر وكتر ويعرفوا الصح. هنايا هو نكر وقال لهم ما نعرفهاش وما نعرفش هاد الشاب لكم تهضروا عليه ولا تشبهوني ليه. الشرطه هنا ما صدقوش وقالوا له معليش عاوننا لانه يماك تعرف ايرين على اساس راهي سحبتها فلازم تعاوننا باش نلحقوا للحقيقه ديالها. كي قالوا له هكا الكلام تاع كينيث بان عليه باللي راه حزين بزاف وعينيه معمرين بالدموع، يعني كانت كاينه حاجه ماشي نورمال. بصح الام والابن سكتوا وبقاو يقولوا غير نسحقوا محامي نسحقوا محامي، وكما على بالكم انه القانون يسمح لهم انهم يسكتوا حتى يكون محامي معاهم. هنايا حبيت نولي لكم شويه لواحد تفصيل. الام هنايا سانتو كانت يتيمه وعاشت صغرها في ديور الايتام، وكي كبرت شويه ولات من دار لدار، يعني كانت عايشه في فوضى وحالتها الماديه كانت صعيبه بزاف. وكي زادت كبرت شويه تعرفت على كينيث تشايمز واللي كانت في السبعينات وكان يخدم في البناء وكان عنده سلسله تاع الفنادق وعنده بزاف ديور في شحال من جزيره وعنده دار في لاس فيغاس. يعني هذا الشخص هذا مرتاح بزاف ماديا، وهي كي شافته مرفه قالت هذا لازم نتزوج به. وفعلا كما كان الحال تزوجوا بعد عامين، وبعد هذا الزواج هذا جابوا كينيث جونيور. سانتو تال ما عاشت في الفقر والميزيريا كانت ما تشبعش من الدراهم، تحب غير تزيد غير تزيد غير تزيد. وفي الفتره هذه كي كانت مع راجلها المرفه تخيلوا كان عندها 11 هويه مزورتها وكانت تخدم بهم السرقه والاحتيال على الناس. المهم كانت تجيب دراهم من ناس كيما تقدر، المهم تجيبهم. وكي كبر وليدها ولا تتحكم فيه، يعني تصوروا ملي كان في العمر تاع الابتدائي وكانت ما خلاتوش يروح يقرا في المدرسه، وكانت
تاني تجيب له المدرسين للدار يقروه غير باش يقعد تحت السيطرة تاعها 24 ساعة على 24. ونقولوا انه كانت قادرة وشاطرة في التزوير والكذب والاحتيال. قد ما نحكي لكم عليها راكم رايحين راسكم يحبس. وكانت تفوت تخيلوا على الديور تاع الاشخاص المهمين في البلاد مع راجلها، وكانت تقول السكرتيرة اللي تكون في لا ريسبسيون انه راجلي سفير، فكانوا يخلوها تدخل للداخل باش تصور مع هذوك الناس اللي كانت المكانه تاعهم كبيره في المجتمع، وكانوا يحطوا هذوك التصاور في الجرائد. الناس والمشاهير اللي كان عندهم مكانه في المجتمع كي بداو يشوفوا الصور تاعها هذوك في الجرائد ومكتوب السفير والزوجه تاعو، كانوا يقولوا لا لا وهذا ما نعرفوش. وبشويه بشويه بدات تبان بلي هاد الانسانه خطا وتاني تكذب، حتى انها كانت تجيب اشخاص من المكسيك حالتهم الماديه معدومه وكانوا فقراء، وكانت تخدمهم عندها في الدار وتعاملهم بطريقه سيئه بزاف، وكانت تاني تمشيهم بالمخبط. وباش تفهموا زعما واحد ما يسمع لهاش تجيب الحديد تاع الحوايج سخون وتحطوه في وجهه مباشره. تخيلوا وخلي دارت بزاف امور اللي ما نقدرش نحكي لكم عليهم. المهم هنايا الوضع كان مأساوي. شغل كي كبرت ولات تنتقم من الناس الفقيره اللي كانوا دايرين بها. الخدامين هادوك كان كاين زوج برك اللي قدروا يروحوا لقسم الشرطه باش يبلغوا عليها وعلى المعامله تاعها معاهم، وفعلا كيشكوا بها وكان عندهم اثباتات. تحبست لمده 5 سنين، جوزت منهم 3 سنين برك وخرجت. وفي عام 1994 توفى زوجها وما عرفتش كيفاش تحافظ على الحياه تاعها وما تخسر والو. هي ديجا اصلا كانت تنصب على الناس كي كانت لاباس بها، فتخيلوا كي مات راجلها دوكا. المهم كي مات راجلها خبات الخبر على الناس اللي كانوا يخدموا معاه لمده عامين. تخيلوا ودارت هكذا باش برك تلقى روحها وتفهم طبيعه الخدمه تاع راجلها، وخافت انه لو كان يسمعوا بلي توفى يكلخوا لها ولا ما يمدولهاش حقها ويخرجوها من الشركات ديالو. صح هنايا على بالي بلي كاين سؤال جاكم في راسكم، مادام راجلها مات ياك هي الوريثه الوحيده، علاش مازالها تحتل على الناس الغنيه؟ خلاص يا اخي دوكا راهي الوريثه الوحيده ومليونيره. وانا نقول لكم بلي راجلها كي مات عرفت بلي اغلبيه الاملاك تاعو عنده شركاء فيها، يعني ماشي تاعو وحده، وعرفت بلي الشيء اللي عنده هو 2 ديور. هذا ما كان يعني على الرغم انه غاليين بزاف بصح ما عمروا لهاش عينيها، وكملت في عمليه النصب مع شركائه تاع راجلها. تخيلوا معايا. وهذا قعد لمده عامين. وفي هذاك الوقت وليدها كينيت كان في الجامعه، فرصته باش يخلي قرايته ويجي يعاونها في عمليه النصب والاحتيال. المهم ياك راكم مركزين معايا صح؟ قلت لكم قضيه متشبعه بزاف وفيها بزاف تفاصيل. دوكا نولوا التحقيقات. الشرطه انتبهوا باللي سانتو كل ما تتعرف على شخص ولا كاش واحد تتعرف عليه يختفي وما يلقاوهش كامل. مثلا واحد الراجل اللي اسمه ستيفان اختفى سنه 1991، كان مستشار تاع راجلها في الخدمه واختفى واحد ما عرف وين راح. هنايا كان كاين تاني واحد اخر اللي اسمه سيد بلال وهو مدقق حسابات. هذا الشخص هذا تاني اختفى في 1996. الشرطه هنا ما كانوش عارفين وين راهم يختفيوا هاد العباد، وكامل عندهم نقطه مشتركه اللي هي عندهم علاقه بسانتو وبالعائله تاعها. وكاين تاني شخص اللي اسمه دافيد هذا كان شريك مع راجلها في واحد البروجي، وهي سحبت من عنده بلا ما يعرف 30,000 دولار. تخيلوا. فهذا دافيد كي اكتشف انه هي اللي سحبت هذا المبلغ من الرصيد تاعو راح مباشرة باش يبلغ الشرطة على عملية النصب اللي صارت عليه. وبعد يامات من البلاغ هذا الشرطة لقاوه جثة هامدة، وتخيلوا وين؟ في حاوية نفايات القريبة من المطار، وكانت عنده طلقة نارية في الراس. هنايا راحوا البوليس لدارو باش يديروا التفتيش ولقاو بلي الجريمه صارت لتم في الدار. تخيلوا الباب كان مكسر وكان كاين دم لداخل، بصح ما كان كاين حتى دليل في القضيه، والقضيه تسجلت ضد مجهول. صح تبعوا معايا مليح لانه الاحداث كامل مترابطه. شفيتوا على السياره اللي الشرطه حكموها عند سانتو ووليدها في الاول، اللي قلت لكم بلي شراوها بشيك مزور. كي صادروها وقلبوها لقاو في المقعد الخلفي للطوموبيل اغراض، وهاد الاغراض هذه تكونفيرمي بلي الام ووليدها متورطين في اختفاء ايرين. وبين هاد الاغراض كان كاين دفتر، وهذا الدفتر كان كاتب فيه كينيت بخط يدو كامل التحركات تاع ايرين، وقتاش تخرج من الدار، وقتاش تدخل،
وقتاش ترقد واش كلات واش هضرت مع من هضرت مع الخدامين، وهذا الشيء هذا بأدق التفاصيل. ولقاو تاني صاك فيه مسدس ومادة مخدرة، وهاد الحاجات تزيد تأكد انه هاد الزوج الام ووليدها هما اللي خطفوها. صح، نوري لكم دوكا كيفاش تعرفت سانتو بإيرين. في الحقيقة هذيك الحكاية تعرفتها وجات ليها باش تشرب قهوة وكامل كانت كذب في كذب. الصح هي واحد النهار عيطت سانتو لإيرين في التليفون وقالت لها مبروك كي ربحتي معانا جائزة، وهاد الجائزة عبارة عن أيام في فندق فاخر في لاس فيغاس، جوزي فيه 3 أيام كلش خالص علينا، انتي معليك غير تجي، وقبل ما تجي لازم تديرينا كونفيرماسيون تاع الحجز، عليها لازم تعطينا رقمك في الضمان الاجتماعي. إيرين غير سمعت رقمها في الضمان الاجتماعي قالت لهم انا ما نعرفش، وفي الصح هي ما حبش تمد هذا الرقم لانه هذا الرقم مهم بزاف ويستعملوه في التوظيف في الضرائب في البنوك في التأمين، يعني يستعملوه في كامل الحياة. هنايا دوك تقولي منين جاوها كامل هاد المعلومات؟ هل سانتو هي اللي اعترفت؟ نقول لكم لا. شوفوا، سانتو في فترة كانت ساكنة في فندق، هاد لوتيل هذا كي راحوا ليه البوليس وفتشوه لقاو فيه كابا واللي فيها كاسيت. واش فيها هاد الكاسيت؟ الكاسيت هذه سانتو كانت مسجلة فيها ابيل مع إيرين، وفي نفس الكابا لقاو فيه مسدس واحد اخر، يعني رانا قدام عصابة محترفة. والمصيبة الكبيرة كانت كي لقاو ورقة تاع بيع منزل تاع إيرين واللي كان باسمها وبالتوقيع تاعها، وحتى النوتير كان كاين الختم تاعو فيها، وفيها بلي إيرين متنازلة على دارها اللي تسوى فايت 7 ملايين دولار أمريكي، وفي هذاك الوقت راه بزاف 7 ملايين دولار، يعني في هذا الوقت راه بزاف، هذاك الوقت راكم على بالكم. المهم هذا التنازل هذا كان لشركة وهمية، وهاد الشركة هذه شركة تعمل أكيد عرفتوا تاع سانتو. البوليس هنا داروا تحقيق على النوتير ولحقوا ليها وجابوها للاستجواب. قالت لهم بلي انا رحت للوتيل الفلاني اللي كانت حاجزه فيه سانتو، وقالت لي بلي كاينه وحده حابه تبيع دارها. رحت على الغرفه، دخلت للداخل لقيت واحد المراه مكسله في فراشها، شعرها احمر وما قدرتش نشوف وجهها مليح لانه الضوء كانت ناقصه بزاف، وهي كانت تبان بلي عيانه ومغطيه شويه وجهها بشعرها، وشعرها تاني كان طايح على عينيها، ووقعت بصح ما كانتش قادره. وانا ختمت لها برك الورقه ورحت، يعني انا ما نتفكرش مليح الملامح تاع وجهها، بصح كانت باينه بلي سيده كبيره في العمر. هنايا البوليس زيروها وقالوا لها كيفاش تختم على ورقه بلا ما تشوف الهويه تاع الانسان وتكونفيرمي الا كانت هي ولا لا. قالت لهم بلي انا بانت لي هي اللي في الهويه، عليها ختمت وخرجت. وبعد ما تعمقوا في التحقيق كانت صدمه واحده اخرى كامل، واكتشفوا البوليس بلي سانتو هي اللي ديكيزات ودارت روحها بلي إيرين، يعني دارت بيروك حمر كيما شعر تاع إيرين، وكانت مكسله في الفراش ومغطيه باش ما يبانوش الملامح تاعها، وكان تاني منقصه الضوء كامل، يعني عرفت تلعب الدور. الشرطه هنا كانت كل مره تكتشف حاجه، وفاتوا 5 شهور مور ما اختفت إيرين. هنايا تم توجيه تهمه القتل من الدرجه الثانيه لكينيث ويماه سانتو، ووجهت لهم تاني تهم واحده اخرى كيما التزوير والانتحال تاع الشخصيه والنصب والاحتيال، وجمعوا كامل هاد التهم اللي لحقت 84 تهمه. وبدات المحاكمه تاعهم في عام 2000. في هاد المحاكمات كانت الام ووليدها يخرجوا شادين يديهم في بعضهم، وفي مقابلات اعلاميه يقولوا باللي احنا خاطينا وحنا بريئين. سانتو ما حبستش وحبت تقلب الراي العام وترجعوا في صفها، وخرجت في مقابله وحدها وقالت باللي انا نعرف إيرين من سنه 1994، وهي اللي قالت لي باللي انا راني حابه نامن على حياتي وعلى الممتلكات تاعي، لانه انا انسانه معروفه ومرفهه ونخاف الناس يستغلوني، خصوصا بعد ما توفى الزوج تاعي. وقالت سانتو هذاك الوقت انه كانت خدامه في شركه تامين وجات ليا باش ندير لها التامين، وبدات من تما الصداقه تاعنا. الغريب في الموضوع انه سانتو مدت بزاف روايات في التحقيق. كيفاش عرفتها؟ راكم مركزين؟ قالت في الاول بلي جات عندي القهوه تشرب ونسات البطاقه تاعها، ومن بعد قالت لهم لا ما نعرفهاش، ومن بعد حكايه لوتيل ودوكا حكايه تامين. المهم كل خطره
تخرج بحكايه، والمحكمه هنايا تمشي كل مره ويوقفوا في الشرع حتى قرر ابنها كينيت يشهد ضد يماه، وقال باللي هي اللي حرضاته باش يكمل على حياه دافيد، هذاك الشريك تاع باباه اللي حكيت لكم عليه مقبل، وتاني باش يكمل على حياه ايرين، لانه خطتهم من الاول كانت انه ينصبوا عليها ويدوا لها القصر والدراهم تاعها كامل، وهي اللي بعتاتو يكري عندها ويعسها في كل دقيقه. كينيت هنا قرر انه يعترف بكلش بشرط انه ما يعدموهش هو ويماه ويبقاو عايشين، وزاد اعترف باللي في الفتره اللي كان كاري عند ايرين كانوا يحوسوا على ضحيه جديده، ضحيه تكون مرفهه اكيد، وقال باللي ما كانش ايرين هي الهدف الاول، بصح كي عاش عندها وعرف باللي هي مليونيره التم قرروا انه يديروا تغييرات في الخطه، ورجعت هي الهدف ودخل بهويه ماني المزوره. دوكا نولوا واش صرا نهار الاختفاء. على حسب الاعترافات تاع المجرم يقول باللي هذاك النهار كي ناضت ايرين وسط قهوات راحت لعنده باش تهضر معاه، طبطبت عليه فتح لها الباب، قال لها دقيقه برك راني جاي، وغلق الباب موراه. واش دار؟ جاب هذاك المسدس اللي يمشي بالتريسيتي، عاود فتح لها ودار لها تريسيتي، طاحت مباشره في الارض، سحبها ديراكت داخل الشومبره، غلق الباب وخنقها بهذاك الحبل اللي لقاوه البوليس الى شفيته. وهنا كمل عليها وجاب ريدو تاع الحمام ودورها فيه وسكوتشاها كامل باللصقه، شغل غلفها، وجاب كابا تما تاع قماش كبيره دارها لداخل ورفد الكابا وخرج من الدار، وخرج تاني من الباب اللي خرج في الزنقه مباشره. وتخيلوا غير خرج باش يحطها في الطوموبيل كانوا كاين ناس رايحين جايين، بصح واحد ما انتبه ولا دار في راسو باللي في هذيك الحقيبه كاين جثه لداخل، كي حطها في الطوموبيل داها لبلاصه بعيده ورماها في لابوبيل. هنايا عاود رجع للدار وبيان سور نحلها هذاك البورتكلي تاع المفاتح تاعها، وكي ولا دخل شومبرتها ورفد كامل واش عندها من الورق الشخصيه وحتى الباسبور تاعها وبيان سور الدراهم تاني، ورجع لشومبرتو لايم دوزانو كامل وذهب ولم يعد. والشرطه كي راحت البلاصه اللي قال لهم عليها ما لقاوش الجثه وما قدروش ليومنا هذا يلقاوها. حكايه دافيد كيفاش صرات؟ قال كينيت باللي ما خبراته انه دافيد راح للبوليس وشكا بها على 300 ألف دولار اللي سرقته له كما قلت لكم، فقالت له شوف دبر راسك كيفاش تحلها، لازم تهنيني منه. هنايا شاف قاتل مأجور راح معاه للدار تاع دافيد، كسروا الباب وكملوا عليه، حبه في الراس طاح في الارض. واش داروا؟ رفدوا الطوموبيل تاعو ورماوه تاني في البوبال. الغريب هنا كي كان يحكي كينيت في المحكمه قال لهم بلي كي كمل الجريمه هذه شرا بوكي تاع الورد وداه ليماه. وهنايا كي سقساوه على قضايا الاختفاء تاع ناس واحد اخرين قال كينيت ما على باليش. القاضي كي سمع كامل هاد الاعترافات شاف باللي في زوج مذنبين بالجرائم هادو، كي الام كي وليدها، وحكموا عليهم بالحبس لمده 125 عام. كما سمعتوا 125 عام، ومن المستحيل انهم يطلعوا بكفاله ولا حسن السلوك ولا اي اجراء تخفيفي، يعني راح يكملوا حياتهم كامله في السجن. الجثة تاع ايرين واحد ما لقاها لحد الساعة، وهذاك القصر بقات عايشة فيه غير جيسيكا المدبرة تاع المنزل، واللي كانت هي اول من بلغ على الاختفاء تاع ايرين. هذه هي كانت القضية تاعنا تاع نهار اليوم، من اكثر القضايا الامريكية تعقيدا. قولوا لي واش رايكم في التعليقات، وكما دائما نقولوا كما تكون الام مليحه تقدر تكون تاني الام ماشي مليحه، وماشي كامل الامهات تحت اقدامهم الجنه. نتلاقاو ان شاء الله في قضيه جديده، ما تنساوش الاشتراك في القناه ودعمونا بالكومنتات وليجام، راح نقرا كامل التعليقات تاعكم. تهلاو لي بزاف روحتكم وفي العزاز عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في قضيه جديده. سلام.